زي مسافره وعامل حفله بس حازم جالك على غفله. انت ما تفهمش غلط، انا بعمل كل ده عشان مصلحتك ومصلحه اختك صدقني. مصدقك طبعا يا بيه، بس انت المره دي فرطه منك جامد يا بيه. مش لما انت ليك في النظام ده تقول لي برضه حازم حازم حبيبك. نظام ايه؟ هظبطك. انت فاهم غلط. على العموم بص يا حازم، انا هشرح لك كل حاجه بعدين. تشرح لي ايه يا باشا بلبس الالعاب اللي انت لابسه ده ساعتها؟ حلو طبعا يا باشا، ماشي مع الشبكه اللي بره. شبكه ايه؟ الشبكه يا باشا اللي بره يا باشا، عشان كده حضرتك حاططني في الاداب عشان اتستر على جرايمك. يا بجم افهم، انا فعلا ابتديت اجراءات نقلك، بس انت ساعدني. نقل ايه يا ابي وتكلفه ايه؟ كنت مثل الاعلى وخلاص انهارت يا سفاح الاندر ايدج. اخرس ولد حازم. عزمي عزمي حبيبي وحشتني. عزمي انت نمت ولا ايه؟ روحي دلوقتي، روحي دلوقتي. ما وحشتكش يا حبيبي. وحشتني بس. ايه ده؟ فظيع فظيع. قطك دي؟ ها قطك. ايوه سريرك. ايوه سريرك ده. والحافي بجد. ايوه بجد يا عزمي. أيوه. وحشتني موت يا حبيبي. كمان وحشتني، بس روحي دلوقتي بعدين بعدين. بقول لك ايه يا عزمي؟ الجو ده ما بيسترش جواك اي مشاعر ناحيتي. مين دي يا عم المسير؟ دي مجموعه من الاندر ايدج جايه تسلم عليا. ربنا يوفقك يا باشا. طيب نعم. طول عمر الاولاد معايا بتاكل، شكل الشايب كده هو اللي هيقش. طيب بعدين اقش ازاي وفي جوكر واقف وراكي؟ ايه ده؟ مين ده؟ انا ناجي صاحب عزمي، كنت معاه في الفصل. مش معقول يا فندم، حكايه الرحلات دي زادت عن حدها قوي لدرجه انها بدات تاثر على المستوى التعليمي للجامعه. ما تيجي نتكلم بصراحه، انا فاتح الجامعه دي بيزنس افيد التعليم، انما المكسب نمره واحد عندي. وعشان نكسب لازم نزود موارد الجامعه، رحلات حفلات، مش هنصرف على الجامعه من جيبنا يعني. بس احنا دلوقتي بنعمل رحله كل اسبوع يا فندم، واحتمال قريب يبقوا رحلتين في الاسبوع. مش الطلب عايزين كده؟ انا تحت امرهم. احنا لازم نفرغ طاقتهم المكبوته لان كبتها في خطر على مستقبل مصر. الكلام ده مش مظبوط يا فندم، وبيتجاوز كل الخطوط الحمراء. سوري انا مضطر الغي الرحله دي. انت نسيت نفسك ولا ايه يا دكتور؟ اتفضل. وعلى فكره انا كنت صريح معاك من اول لحظه، ده مشروع استثماري. اديتهم له الصح انت يا ريس. تمام كده، قال نلغي الرحلات، ده عايز يخرب بيت ابونا ده ولا ايه؟ انا كده خلصت المنهج، تسلكوا صفحه 1 وصفحه 36 والباقي مشطوب. يلا باي على رنات بقى. مش هتقدر تغمض عينيك.